الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع جد هام كيتعلق بجغرافية مراكش. مراكش كتنتمي ساحل الحوت، وهذا الحوت هذا كتنتمي له هو الحوض الاوسط، كتوفر على مجموعة من المؤهلات الطبيعية والبشرية، بينها توفر على مناخ شبه جاف الى جاف. عندنا غطاء نباتي مهم بحال الزيتون والنخيل والصبار وغيرها من انواع ديال الاشجار. تتوفر ايضا على شبكة مائية مهمة من واد دانسيبت وواد يسيل، إضافة للفرشة الماء الحوز. ولكن اللي ما تعرفش الناس على أنها كتوفر على مجموعة من التلال، لأنها تلال معزولة. هاد التلال هادي كتنتمي للزمن الجيولوجي الأول إلى ما قبل الزمن الجيولوجي الأول، يعني صخور متحولة، صخور تعرضت للضغوط والحرارة. إذا كتوفر أيضا على مجموعة من التكوينات الترابية هشة. التربة إما كتكون تتوفر على الكيلس، يعني الجير، الطين، الرمل، وتيقولوا أنها فيها حتى تكوينات ديال الترس. واللي كان خصنا نعرفو على انه مراكش محاطه بمجموعه من التلال استغلها الاستعمار في الجانب العسكري، الا انه العلاقه ديال مراكش مع التلال هي علاقه متناقضه. تلقاو الاستغلال ديالها في المنتزه، بحال المنتزه ديال الازدهار اللي كنشوفو هنا، رغم انه هاد التلال وهاد المرتفعات متوسط الارتفاع علاش ما تكونش معابر ومنتزهات محمية. يعني لقاو ممرات ومجالات فيها أشجار انطلاقا من لوكديجا العبيد اللي شات مرجان حتى جبل كيليس، لكن مع الأسف الشديد كنلقاو أنها معرضة للتعرية، الفيضانات، بل أن هاد الانحدارات ممكن تهدد التجمعات السكانية اللي كنشوفو. مثلا هاد التجمع السكاني اللي هو في طور تشير ممكن يتعرض للفيضانات ولا التعرية. إذا مراكش توفر على مجموعة من المؤهلات الطبيعية، ممكن يزيدوا على أيضا مؤهلات بشرية. إذا حنا كنصور لكم فقط جزء من منتزه اللي انت في واحد المنطقة مهمة جيولوجيا اللي هي منطقة ديال التلال. مراكش ضمن تلال ديال الجبيلات، واللي خصنا نعرفو على أنه مراكش كتوفر على تراث هام بشري تاريخي من خلال ارتباط بالحضارة المرابطية الموحدين لها السعديين، إضافة للتوفر على تراث اقتصادي هام أبرز قطاع السياحة والخدمات، مع العلم أن القطاع الصناعي محدود بالجماعة ديال مراكش، ولو أن عندنا مجموعة من أحياء صناعية بحال سيدي غان والمسار. إذا هذا هو المنتزه اللي كنهضروا عليه، جا في محور مهم مرتبط بشارع للفاسي، الامتداد ديال شارع للفاسي، حدا كافي لاكولين وحدا كافي لادريس من الجهة المقابلة. إضافة إلى توفر على مجموعة من الملاعب وتنوع طبيعي مهم من خلال الارتباط بالأشجار ديال الزيتون وبعض أنواع ديال الأشجار الشوكية ونباتات شوكية اللي هي الصبار. نتمنى أنكم تزوروا هذا المنتزه وتستافدوا أكثر، وإلى لقاء مقبل إن شاء الله.